تعالى والتفقه في الدين والحذر مما وقع فيه الكثيرون من المنتسبين إلى الإسلام من الغلو في الأنبياء والبناء على قبورهم واتخاذ المساجد والقباب عليها وسؤالهم والاستغاثة بهم وإلى غير ذلك من أنواع الشرك الأكبر. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يوافق ما دل عليه كتاب الله عز وجل ففي الصحيحان عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معاذ هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: إن حق الله على العباد ألا أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. رواه البخاري. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. والأحاديث في هذا المعنى كثيرة، وهذه المسألة هي من أهم المسائل وأعظمها. وقد بعث الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بالدعوة إلى التوحيد والنهي عن الشرك، فقام بتبليغ ما بعث الله به عليه الصلاة والتسليم أكمل قيام وأوذي في الله أشد الأذى، فصبر على ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصبر معه أصحابه رضي الله عنهم على تبليغ الدعوة، وما زالوا يبلغون رسالة الله ويدعون إليه حتى أدخل الله الناس في دين الله أفواجا، وصار على سبيلهم من التابعين وأتباعهم بإحسان من أئمة الهدى ودعاة الحق ينشرون دين الله ويدعون الناس إلى توحيد الله، ويجاهدون في سبيل الله بأنفسهم وأموالهم ولا يخافون لومة لائم، كما قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. أيها الإخوة، المعبود بالحق هو الله وحده، قال سبحانه ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. فالواجب على المسلمين الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى وإخلاص العبادة لله وتعالى. أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا أن نعبد وحده ولا نشرك به شيئا، ويجمع كلمتنا على التقوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.